أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا سفينا على محمد وعلى آل سيدنا سبارك سلم اللهم صل على سيدنا سفينا على محمد وعلى آل سيدنا سبارك سلم اللهم صل على سيدنا سفينا على محمد وعلى آل سيدنا سبارك سلم اللهم صل على سيدنا سفينا على محمد وعلى آل سيدنا سبارك سلم بسم الله الرحمن الرحيم مل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الناس الذين اسفلت الدور الناس من الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذين اسفلت الدور الناس ومن الزينة والناس كل رب فلق كل رب فلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر نفاث في العقد ومن شر حاسد إذا حسد كل رب فلق من شر وما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر نفاث في العقد من شر حاسد إذا حسد كل رب فلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر نفاث في العقد من شر حاسد إذا حسد كل رب فلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر نفاث في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد الله الصمد الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله الله الصمد يا الله الله الصمد يا الله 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 الصمد يا الله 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 الصمد يا الله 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 الصمد قل والله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل والله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل والله احد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فاسبح بحمده ربك واستغفره إنك كان توابا وإذا جاء نصر الله والفتح ورأت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فاسبح بحمده ربك واستغفره إنك كان توابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
إذا جاء رسول الله والفتح ورثنا يدخلون في ذل أفواجا فاسبح بحمده ربك واستغفره إنك كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بربي قل يا أيها الكافرون لا يعبدوا ما تعبدون وما أن يعبدون ما تعبدون وعبدون وأنا أعبد ما تعبدون وأنا أعبدون ما أعبدون لك بدون والدين بسم الله الرحمن الرحيم إن آياتنا خلق فصل ربك وأنا إن ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار إن ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر إن آياتنا خلق فصل ربك وانهار ثانيك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد الله الصمد الله ألف لام ميم الله لا إله إلا الله ألف لام ميم الله لا إله إلا الله ألف لام ميم يا حي يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم لا ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله يا قيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا الله القيوم यही सार सार जिन देव परी नमस्फार एक खाए दूसरे को फार चहु और अमिया फसार मलय असचार दुहाई दस्ते दस्ते जिब्राइल बाई सफीकाई दाई दस्ते दस्त हुसैन पीठ खट्टे खड़े खई आमिल कलेज राख कर इजराइल दुहाई मोहम्मद वल मोहम्मद ये कंगूर लिल्लाह की खाई हजरत पैगंबर अली की चौकी नक्त मोहम्मद रसूल की दुहाई औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली मा बरसा सब बरसा हो के सफ़ेद घोड़ा सफ़ेद पाखर जिस पर चढ़े जीनों के बरसा 12 कोस आरी 12 कोस पिछाड़ी जो कुछ काम कहूँ बजा लावे मेरी भक्ति गुरु की शक्ति फूरो मंत्र ईश्वर बचा माँ बदशाह सब बदशाहों के सफेद घोड़ा पावर जिस पर बढ़े चढ़े जीरो के सरदार बाहर कौमे अगाड़ी 12 कोस पर पिछाड़ी जो कहूँ काम बजा लावे मेरी भक्ति गुरु की शक्ति फुरो ईश्वर बचाए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका वन में जाई बंदरी को आधा फल खाई खरे मोहम्मद हल्के आधी शीशी जाई वन में जाई बंदरी जो आधा फल खाई खरे मोहम्मद हाकवे आधा शीशी जाई औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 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 औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम उतर को
kaç süti yogamma iba yogi gibi diye masa çuva ekate full kaç Auzu billahi mineşşeytanirracim Auzu billahi mineşşeytanirracim Ya Sheikh Abdul Qadir Jilani Sayyidillah Ya Sheikh Abdul Qadir Jilani Sayyidillah Salamu ala nuhil fil alamin Auzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim La havle ve la kuvvete illa billahil azim Eşhedü la ilahe illallah Muhammedur Resulullah